فهذا الكوكب يشكل نفس هذا الظل القائم على أبيض مدار النجم، أحمر شموسه ومجرات تكتل ذري، أسود أرض جمع أراضين، كما نجم جمع نجوم. عندما ترى هذه الأربعة عقارب تراك في منتصف البؤرة تماما. إيه ده؟ إيه ده الدائرة المغلقة دي؟ أين المفر؟ لا وظف. عندك هو معراج، هذا يشكل الثقل الأول، ويشكل شجرة إبليس اللي احنا مخلوقين منها لجنة وهنعرج عليه وخادم وهيقعد لنا صراط المستقيم، ولكن سينجب أنفس مريضة من خلال مثلث النفس المطمئنة واللوامة والخبيثة. هذا هو اللوامة المطمئنة واللوامة والخبيثة. هذا المثلث سنشرحه بعد ما أن ننتهي، ويأتي صاحب هذه النفس الطيبة عشان هنجمعه هذا المثلث. سبب شرحي بقدر المستطاع وبقدر ملخص توضيح حتى يصل المفهوم للعامة، حتى لا يخافوا ولا يخشوا، لأنها مقاييس كونية وضعها الله سبحانه وتعالى. ونرى الانفجار اللي بنعمله احنا مقياس الشظاير بتروح في اي اتجاه كده، خربتها البحيرة مركز أجدة ليه. لكن ربنا سبحانه وتعالى عندما يقول كل مقياس بمقياس لواقع، يسكن لواقع يتجمع ويكون تابع لهذا الفلك اللي يشكل فلك بداخل فلك يشكل لنا ألفية، وهذه الألفية هي الساعة، وتشكل يوم الله ويعمل بالديبوبة أي الغيبوبة أي الديمومة. فعندما ترى هذه العقارب يوم ب1000 ويوم بعام الشمس ويوم بتيجي تبص كده تلاقي نفسك ايه ده انا في المنتصف، حتى لو كنت في اخرها. ما اقول لك ينقصها من اطرافها، من الذره اللي لا تتلاحم المترققه اللي ستتناقص، ومن وسطها واطرافها ومن كل حته من الانفس. ينقصها من اطرافها من الزوجين، الناطقه والغير ناطقه، الخنس والكل. الألفية ليه 2؟ لأنك واقف على فوهة الألفية. إيه ده تايه؟ أصله ما يعرفش فيه أقطار، في 10 أقطار، وده 10 ل7 سماوات 7 بوابات، بتضربهم في ال7 اللي كانوا مقياسه. ما عرفش 7 في 10 70 ذراع يعني فين. هو خاف من تحت بس ما حسبهاش تحت فين ده. ما يعرفش ان اول تحت لتحت وبدايه فوق للفوق، وضع لنا نصها هو فوق ونصها هو تحت، واحنا في المنتصف. وما بنبص للعقارب اللي قاعده تلسع في قفايا دي، اقرب يوم ب1000 واقرب يوم بعام واقرب يوم بشهر واقرب يوم ب24 ساعه، وانا الشخماط اللي واقف في النص. طب الدنيا بتلف انا واقف ليه؟ طب ما الف على ما افهم سر اللفه. لو لفيت هلف لفه واحده، يعني هلف في يوم واحد 24 ساعه، هيكون له مقياس لمعراج هذا الثقل اللي يشكل لنا ابليس العويص. لأن عندما انتهى هذا ويكون مقياسنا النجم جمع نجوم، اصطفى اللامرئي، الله الخفي. يبقى هذه الخمسة عناصر بعدما استووا اشتغلوا ادونا الله والخفي الساكن المادة السوداء، وتشكل أقطار وأبواب. والأقطار دي أبواب. العرض لا بداية لا نهاية. أعلى أعطاك مقياس لك،
ولكن اعلم أنه كذلك بداية للا نهاية. فهنا مدار النجم اللي هو يشكل الساعة الكبرى وأنت تشكل لها المسمار، مش مسمار على بلية اسمها، لا، ده مسمار كوني يعي كيفية الفصل والوصل حتى يفرغ لواقح رياح ويسحب مثلث، ما يستناش لما يجيب حديد ويجي، لا، ما احنا بنعمل ايه. فعندما تكتمل هذه الألفية وجسد لنا فيها الذرة المرئية الربانية مقياس له سبحانه وتعالى ولنا حتى نراه بعينه، وماذا رأيت وهو يعلم ماذا رأيت، خير صدق، شر صدق، لأنهما ملكين، ملك الخير وملك الشر. آدم نزل ملك الخير حتى ينجب ملك الشر يراه، حتى يعي أن هذه الذرة هي المقياس اللي أنجبت هذا الشر، وبناء عليه يوجد ملك عندما يقع في مصيبة تشيله زي هلال رمضان عبد الحليم رمضان، إذا ما لقاش مصادر طاقة كونية يستخدمها على سبيل المثال، لأن وضع لنا الملائكة اللي بتمشي على الأرض عندما كانوا يجسموا ويخلعون عليهم منها ويترتقوا مكانهم يخضر، حتى تعي أن من يأتي ويخدر فعندما والله أنا لو ما بحبكم في الله ما قلت لكم اطمئنوا إن أحداث زي دي مش هتحصل. لا، ده ديمومة، ولا تخف ولا تخافوا ولا تمكثوا في بيوتكم الشهر ونص اللي باقيين دول على الميامين ولا حاجة، الكل واصل عمله وزرعه، وأنا فاضي اهوت قاعد أقول لكم على الكيفية، يعني الحركة القائمة على ذات الشيء. هوريك ازاي السنبلة وسبب ونسبها ومعادلاتها النسبية حتى المجرة الكونية، لأنها مقاييس وضعت. فالألفية شكلت لنا ذرة مرئية وذرة تسكن لواقح الرياح، سنأتي بها عبر الميكروسكوب المجهري حتى يصل جبروتنا لانفصام الذرة من مادة إلى ما يسمى تكثف، وبخت في وشي بقانون التكاثر، ألهتنا التكاثر. فرقم 2 طلع اللهو الخفي قلنا من الكون والكون المضاد، الكون المحسوس الأرض والكون المضاد اللي هو هيستخلص من صفوته اللي تحسبه أمور وهو نار إبليس، وسيسكنك بشكل درجة حرارة، لأن هذه الساعة اللي تشكل القيامة الكبرى ونحن القيامة الصغرى، الصور الأعظم ونحن الصور الأصغر، ولكن وما أدراك بكلاهما، والله يعلم تسبيحهما بقانون الأزواج تسبيحه. فرقم 2 كده عمل بقانون التاريخ، انتصب هذا الظل بمقياس ذري وشرحنا كيفية وضعه أمام أعيننا وتجسيده مع مراعاة ما شابهه والأغلفة اللي حواليه تشبه الأغلفة الكونية، ولكن لكل مقياس مكيال. فعندما يقع هذا الملك بيكون خير، عندما يكون خير يبشر بالخير من خلال القانون، وإن وجد الموت المحتم يعلمهم ما هو الموت. الموت لا يهبه إلا الجبناء والضالين،
لأن الموت هذا يشكل لنا من إحياء لإحياء، من إحياء هنا بمقياس ذرة لإحياء تستلم فيه ميراث ما لا عين رأت بالمثلث اللي خدته فوق العشرة. لأنك هتعمل بقى من ربك علمته ما دينك من رجل زوجها فيكم، هتسيب مقابله بقى علم صدقة وولد، يبقى ده السداسية. يعزف كده علشان ادي الأول الأزواج اهي اللي بتعرج وتدرك، وكنتم أزواجا ثلاثة، تعمل بالديمومة وبالدافع الذاتي من خلال الوقود الذري اللي يشكل لنا الحرارة نواة النار الشمس، وزوجين الربط اللي يشكلوا لنا الذرة الذرية المترققة والذرة الذرية المجسمة التي تدور حول نفسها بمقياس ومكيال. وحين ينقص أي كوكب تأتي الأرض اللي أنجبت تعبر مواد هتتجسد حديد تكمل كل ما، وحركته تحافظ على حجمه الدائري، وأي ذرة تلتصق به خارج نطاق أبعاده تعرج بعد أن يكتمل ويرتوي مواده الخاصة كسبح عظيم بقى، وسبح يشكل لنا ملاحة كونية ولا إيه؟ فبنتوقف بهذه الملاحة الكونية اللي تشكل طيارة تحمل فلك أبهاتنا مقياس لوقح رياح فيها ولوقح رياح ناطق. والطائرة تحملها طائرات، ولكن تكون لنا هذه الطائرة اللي بيها مراكب، ومركب سيدنا هواء فيها مجسم، وبحور وأنهار. طائرة ايه دي؟ عندما تعيها هذه الطائرة اللي بتسبح في فلاة الرحمن تعي أنها من خير ملائكة ملك الله، وأعطانا مقياس لواقح الرياح اللي تحملها، وهذه هي عظمة الآية. فعندما يأتي هذا الملك بيأتي بشكل مثلث، روح نفس لسه ما تكونش جسد، ووقف عند النجم، إلى أن تتكون السلالة اللي تسكن الدائرة المفرغة تتهيأ، إلى أن تقذف القاذفة بمقياس ذرة وليس لوقفتها، وإذا قذفت فهي قذفة يعني مقذوفة، ولكن هذا المقذوف له متشابهات بمقاييس ذرية ومجهرية ونسبية. فهذه الروح والنفس يشكل لنا الست، وكنتم أزواجا ثلاثة. ما احنا شفنا الستة اهو هنا واحنا طالعين، فدلونا على الستة اللي بنيجي بيهم. وكنتم أزواجا ثلاثة امتى؟ والله وانتم نازلين، نفس وجسد. خلاص بقى، ما انت نازل تخترق الفوهة دي اللي بتزيد ولا بتقل، لكن كل فترة كده يضرب نجم ينزل لك شهاب يعود منه الحديد شهاب ويعرج الضوء. الضوء ده هو الوهن، بيتحول إلى نور عبر 70 ذراع، ويكون لنا مقياس الحجر اللي وصل الأرض. ماذا يا رسول الله؟ قال ألقي حجر بجهنم ووصل الآن بعد ميقات 70 خريف عشان يخرج. طب هو عمره 63، ما تدبرتش ايه اللي اعلمه انه مرمي من 70؟ ما هي دي من الدلالات اللي من خلالها تعي انه يمتلك وحي يوحى ومجسم يلبس ويرى. هذه الروح والنفس، الروح 3 من خلال الذهاب والإياب بقانون برق البصر، وإذا برق البصر، هنا البرقة ذهاب برق إياب،
وما بينهما بقى ايه مثلث 60 70 فوق ال 70 وهتقول ساعه وبعض ساعه ده بقى ده لحظه. لا انت اعمل حسابك علشان تعرف وكنتم ازواجا ثلاثه. ذكرها لنا هنا في كتب مقدسه سماويه. وما هو لو كانت لنا انفسنا مقياس لقدرنا الله بقدر المعارج اللي بنعرجها. وكلما تعرض الله أكبر الله أكبر، لأن هنا أنت هتعرض من بداية مودية لا نهاية. محشر بمقياس ذرة مؤدي إلى محشر بمقياس مجرة، محشر ليل ونهار مؤدين إلى نهار لا ليل له. لكن يوجد ما يسمى قيلولة، لما تتعب شوية كده من التسبيح تبقى بقانون وكله في شغل الفكيهين. لكن اعلم الذرة هنا كيفية الفكاهة وهناك حتى تعي مكانها هنا وتنقب لإخوانك عنها وتجتهد تبقى راجل حلو كده. نازلين اهو نازلين اهو من على الناجي. روحوا نفس كنتم ازواجا ثلاثه. يبقى هذا الذهاب والاياب يكون لنا هنا مقياس روحه وغدوه الرياح، لان نعلم انه هو سداسي الابعاد وتخطى الخماسي الدائره المغلقه اللي لسه 9 فالروح ذهاب وإياب أداء 2 وما بينهما العمل. دي تشكل ملائكة عناصر مجسمة لها صفة ونسب. صفة من خلال الصفات اللي وصفناها، ومعادلة من خلال الثلاثة كمثلث. ذهاب إياب وما بينهما العمل 3. وده يشكل مقياس. مثلث هذه الملائكة يشكل مقياس الدرجة. كاتبي درجتك كام؟ ودرجتك الإيمانية مكتوبة، ولكن القدسية للدرجة العلمية اللي تشكل الأنبياء ورثة بحرف والله رقم يكون لك نهر له بداية مؤدية إلى اللنهاية، لأنه كوثر. إنا أعطيناك الكوثر. فهذه الروح 3 كتب مثلث الكتابة اللي هياخد درجتك العلمية المبصرة لهذه الساعة، إلى أن ترى الساعة اللي أعطاك نصها من خلال ميلادك، وأعطى وهو مسك علم الآخرة عنده. ما هو احسب من هنا هتعلم بقانون الأحرف والأرقام التاريخ ده معناه إيه، وبقانون الأحرف اعرف اسمك معناها إيه. هنا ستنقب عن أين الساعة وماذا ستعد لها، اللي هي تشكل لك الكبرى اللي أنت خالطها مع الكبرى. اعزل نفسك عن الكبرى بقانون الفلك بشكل لواقح رياح تتحدث بقانون التاريخ، سيف التاريخ. لواقح رياح تتحدث في لواقح رياح مغلفة تتحدث وتقول وتعزف، وكل يغني على ليلى. ولكن أين الليلى؟ ومن هي ليلى؟ هل هي الليلة الأولى بداية اللانهاية الدالة على مقياس ذرة ضوئية تكون لنا مقياس نعرض من خلالها؟ وتنتابنا الفلسفة ويجيني فلسفة وأماطة والضوض وحاجات عجيبة كده فيها تدبرات، يعني ما تقدرش تتكلم غير إنك تقول سبحان الله الملك القدوس السلام. هتقول إيه؟ لأنك بتفرغ لرب العرش العظيم رسالتك، ثم عباد الصالحين اللي سيشكلهم ورثة الأنبياء الذين لا يستهان بهم.
يبقى عرفنا مثلث الكتبة الروح، مرادفه مثلث النفس اللي هي ستشكل الجوارح أي الحواس. دي لسه ما ارتقتش إبليس، لسه إبليس ما لبسهاش دلوقتي. أصل الجسد هو اللي فيه الليلة، لأنه من مكونات هذه الليلة ويشكل عنصر، وبعد أن تكامل الخمسة حتى يرى أربعة ويبحث عن الخامس. أين؟ لو زاد عن ال50 إيه اللي يحصل؟ ما احنا قلنا المطمئنة يشكل لنا مقياسها سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، نواة الأنبياء، لأن كل من أتى بعد أتى ليخدم من سبقه بالإيمان ويهيئ للقادمين، وبناء عليه امتلك مثلث يسمى علم القبل وعلم البعد، وما بينهما هذا المثلث اللي بنوريه لك من أول الأزواج الثقلين حتى تعي أين الساعة الكبرى اللي أنت تشكل لها مسمار جحا اللي مش عارف يعمل فيها إيه، وخلط بين الساعة اللي هي تشكل البعوضة أطول منها عمر والنملة لو وقع رياح 60 سنة فوق ال70 بالنسبة ليوم ب1000 يشكل علينا ساعة تدور تنتهي بالأرض إن لم نرى الأرض أنها ساعة 24 ساعة، وعليها عملنا المقياس ووقفنا الشخماط في منتصف هذه الساعة، وبناء على خيال المئات اللي واقف ده الظلال حطينا علامات، ولما لف مات أصله عرف إزاي ياخد 7 لفات عشان يتفلسف؟ ما من أول لفة عشان تقدر تدور ال7 دول بقلبك في مكان لا يعلمه إلا الله، ثم عباد الله الصالحين اللي أنت وإخواننا اللي بيرسلونا، ما هو زي ما في كده في كده، ولكن واحد مقياس كده و99 كده، بس خلي بالك من الخروف أي النعجة وال99. هذا المقياس يشكل الماء، النفس اللي هي الزوجين دي، ده وده، الخير والشر، الخير ابو 99 ومش مستكفي، الشر ابو 99 والخير عشان عارف ان دي مقياس هيسحب كرة اخرى. شوف هم بيحسبوها ازاي، واحنا في هذا العصر الحجري المتحضر لهم مقياس. إن لم يكونوا لنا هم مقياس فبناء على أننا واقع وأنه لواقح، يسكن لواقح في لواقح ولقح كيفما شئت علشان أنت ماشي والكل ماشي، ولكن اعلم أن ساعتك أنت هوى في هوى في هوى يسكن هواء. وأزواج 3 هنا من ربك ما دينك من رجل زبوع فيكم بتسيبوا باله علم ينتفع به الناس صدقة جارية وولد صالح، ده بالترتيب الأبجدي دول بقى، لأننا هنا الآن بس أنا بوريك الكيفية القائمة على ذات الشخماط اللي هو مسمار هذه الساعة، ويسأل أين الساعة. هو كان بيسأل على الساعة مش الكونية اللي هو مسمارها، لا ده هو بيسأل على الساعة اللي هو خد منها حتة، اللي عنده بقى الحرف بحسنة والجملة بحسنة وما يضحكش على الحاجة حسنات، اللي هي هتكون المقاييس. ده متاعي معنى قانون الأسماء بالأحرف والأرقام. 10 واللي هيستلمها شخماط يبقى ده 11. ده ما يعني هو 10 وهي 10 لأنه ينوب عنها أدى 20 حتى يعي إيه الحكاية. وال4 كواكب كالساعة يبقى ده 24. 7 علك أن تعي أنك هذا المسمار اللي بتدور حواليه ستصب بقالب طوب كده وبمقياس الذرة التي ستترتق لأن خدك هنا من إحياء أحبب من شئت فإنك مفارق. ليه؟ لأن هنا فراق
ما قالوش فإنك ميت، لا، لأن هنا مصطلح موت له معنى، وفي آيات أخرى له معنى، لأن يكمن في باطنه الإحياء، كما في باطن المادة السوداء ذرة هذه النور اللي من خلالها بيعرج الجميع وتشكل الصفر المختوم بلواقح رياح مغلفة بمادة سوداء 10 أقطار بوابة أولى لسبع. تبدأ من 70 نبقى نتكلم، لكن احنا هنا على حلقوم النجم. انت طالع وكنتم ازواجا ثلاثه، من ربك؟ ما هي دي الجنه اللي انت جيت لقيت على بابها، لما لقيت عليها مين؟ ونزل هيأ له خير ما انجبت الارض والسماوات، انبياء سبقوه بالايمان حتى يتمم لهم ويشكل بدايه اللانهايه. الان كما تفضل اخانا الفاضل انطوى الزمان بشكل الساعه طي السجل للصحف، وسيعيد كرة أخرى، وإلا كانت القيامة قامت أثناء سيدنا محمد. ما قال إن هي، أعطينا النص علشان نشوف هو يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب، أي الصحف الصحيفة اللي بنقراها، ولكن الكتاب مقياس حتى تعي أنه يقرأ، ومصطلح يقرأ يعني قرآن يرى ويقرأ من خلال المثلث لسانا وشفتين، يكتب ما سيلقيه للكتبة. فهنا طواها طي السجل للكتب، اهو سماء فوق سماء وما بينهما كربون، سماء فوق سماء وما بينهما كربون، سماء فوق سماء وبينهما كربون، بقانون ثاني اكسيد مستخلصات قوانين مستحدثة اللي يعرفوها برضو أهل التربية والتخميس. فرأينا المثلث اللي بنسلمه واحنا ماشيين مش 3 ده 6، لأننا جينا لقينا 3 كل يوم من دول. من ربك مدينة من رجل، وانت ماشي من ربك علمت وقدرت. أكم قدرك علشان الكتبة تكتب، أكم تسبيحة، وإلا قدر من جديد وصلي من جديد وسبح من جديد. تسبيحة واحدة فرض واحد لضمت خلاص عرفت إقامة الصلاة، تعلم كيفية الإقامة، لأن الإقامة ما ينقيها علشان الناس تيجي. فهنا طلع وكنتم أزواجا ثلاثة. إيه يا رب ده روح نفس جسد؟ لا، مقابل هذه الروح القرآن هيتكتب عليك، يقال من ربك، وبناء عليه سيقرأ القرآن اللي هيتكتب عليك، اللي هو اللسان والشفتين من كلام المثلث اللي هيكتب. يقيم ديانتك وكيفيتها، مش شرط بقى انت ديانتك ايه، لان الدين المعامله هنا التقييم. وولد صالح، يبقى تركته علم ينتفع به الناس، انجب صدقه جاريه، ان لم تعي اين انا اقول لك من اين، حتى تعي كيفيه التوريث الى ان تكون خير ولد صالح، الى ان تعوا انكم كذلك. ولكن اذا اخطات في مصطلح فأنا عندي قلت شماعات ما فيش أسوأ من كده، ولكن أنا اللي أستحق أي شيء مسيء وأي شيء كويس اعتبروه لكم واعتبروني أنا اللي بسأل نفسي وأستفز نفسي من خلال الأسئلة أو بعض الأشياء اللي بتيجي يعني تزعل. هو ما فيش شتيمة ولا حاجة، ولكن ما يكمن في باطنه ذاك، وبناء عليه بترى من خلال الإلقاء هذا وذاك، وأنت تعي ما هو لك وما هو لي. لكم الخير جمع لك، ولي أنا السوء، علشان إيه؟ من خلال هذا المقياس بهتدي. وبناء على هذه الهداية اللي هدانا إياها الله سبحانه وتعالى نحن ومن معنا. فأنا على فكرة بيبقى معايا أغلب التسجيل 1 أو 2 علشان الشيء.
ولكن ما لهمش في البليلة ليلة، لأن لها كل نظام له كيان. يبقى عرفنا الثلاثة الكتبة، وهم عليكم كاتبين بقانون عليك كاتبين، والنفس المطمئنة اللوامة الخبيثة ادتنا المطمئنة سيدنا محمد، واللوامة أبا طالب زعل مين ولا مين، والخبيثة ده مثلث أنا وضعته قبل كده مقياس، ولكن لكل حدث حديث، قصدي لكل حادثة حديث، وبناء عليه ممكن تجدد الحديث ويرتدي جلباب آخر، ولكنه بقانون متشابهات يحمل معنى غير المعنى الأول كما نذكر في الخلال.